السلام عليكم الاخوان. اليوم جينا نكمل عليكم على الفيديو اللي فات باش نصيدوا الطيور. وهذا نادى هادو هما اللي حطينا هنايا. هادو هما اللي جبرنا ديك المرة. هما نديرو هنايا. جبل يروح نهار صافي من بعد كنجيو هنايا. من بعد كنديرو هنايا باش غنصيدو شي حاجة. ربطوها وهذا ندير في الجمعة. صافي كنغطيوها هيدا مزيان. صافي كنخليوها تنشوفو إلا جات واحد هنايا أحسن. على حسب الوقت اللي غنرجع هنايا. ها هي البلاد صغيرة زعما يشد شي العصفور ولا شي. ايوا دابا فيصل يلا دابا بغا يخرج. هذا فيصل خرج سداد. نستنى نعاود. صافي سبتها. نكون دابا غنمشيو نشوفو إلا حصل شي واحد، حيت هاد الفيديو قطعنا حيت غيدي بزاف د الوقت. يلا نجبو يلا نشوفو إلا حصل معنا شي واحد. كبيرة وين دابا يلا يلا يلا. هو حسن هاي ولكن تعطلنا عليه بزاف. مات نسفين نشوف. تعطلنا عليه بزاف وتخنق ومات مع الأسف. دابا نعطيوه الوقت وصافي ياكل. رايدة انت ما بغاتش هذيك القطة.
تحياتي. ما تنسوش لايك الفيديو يا اخوان. اتمنى يعجبكم الفيديو وشكرا لكم. دقيقة تصورتي. بالنسبة لي